في مشكله بقى بتواجه كل الناس دلوقتي، وهي الرقم اللي معاك او الفلوس اللي معاك اللي انت عايز تشتري بيها عربيه هي اللي حاكماك، او هي اللي متحكمه في العربيه اللي انت عايز تشتريها او اللي انت نفسك فيها. فانت الرقم اللي معاك او الفلوس اللي معاك هي اللي بتحدد العربيه اللي هتجيبها. فانت مثلا عايز تجيب عربيه اوتوماتيك، كل الناس دلوقتي عايزه تجيب اوتوماتيك. انا ما عنديش اي مشكله ان دلوقتي مصر كلها بتركب عربيات اوتوماتيك، وطبعا في مانوال كتير. ايه بقى اللي يخليني اجيب مانوال وما اجيبش اوتوماتيك؟ عشان الفلوس اللي معايا دلوقتي. انا معايا 150 الف جنيه ومصمم ان انا اجيب عربيه اوتوماتيك. طب ما هو 150 الف جنيه دلوقتي هتجيب لي عربيه اوتوماتيك تعبانه، قديمه، بايظه، فيها مشاكل، صاحبه عايز يبيعها عشان كفرته. فانا لما اروحش اجيب عربيه يا فرحتي ان هي فتسها اوتوماتيك وهتبقى سهله في السواقه، وكل حاجه في العربيه منتهيه، موتور وصاج وحاله وموديل ايه اللي يخليني اروح اجيب عربيه موديل حاجه و90 عشان اوتوماتيك؟ لا، طب ما هي العربيه انتهت، يعني هي العربيه انتهت حرفيا. فانا بال 150 اروح اجيب عربيه دايو لانوس 2001 ولا 2002 تبقى حالتها سليمه ومانوال، حالتها نظيفه. ما اروحش اجيب عربيه اوتوماتيك موديل 94 او 95 وتكون متدغدغه عشان هي اوتوماتيك. تخليش الاوتوماتيك يغمي عينك. تلجأ لان انت تصمم ان انت تجيب عربيه اوتوماتيك لما يكون معاك يعني رينج من 280 وانت طالع. تقدر ساعتها تجيب افيو اوتوماتيك حالتها نظيفه، تجيب فيرنا اوتوماتيك حالتها نظيفه، ممكن تجيب لوجان 2010 2011 2012 حالتها نظيفه. فانت هتبقى راكب عربيه اوتوماتيك والعربيه حالتها نظيفه فمش هتبهدلك. لكن انا مش عشان اركب عربيه اوتوماتيك، اول ما اشتريها قبل ما انقل رخصتها باسمي ابقى عطلان وقاعد بيها عند الميكانيكي، او رايح بيها شغلي واقف بيها على طريق سريع ومحدش يلحقني. ومعظم الطرق دلوقتي الجديده ما عليهاش حد يلحقك، الدنيا كلها كحل وطرق عايزه عربيات موديل السنه، مش عايزه عربيه تكون انت جايبها ممكن تعطل مني حادي بادي، ممكن تعطل مني النهارده، لا بكره ما تعطلش مني، لا. فانا لا، اجيب مانوال واحاول اضغط على نفسي واتعلمه، حتى لو انا ما بعرفش اسوق اتعلمه وهو مش صعب يعني للدرجه. يعني المانوال والاوتوماتيك الفرق بينهم حاجات بسيطه. هو المشكله كلها في ان انت تقدر تمشي وسط العربيات، لكن رجليك وايديك وتجيب الاولاني والتاني الموضوع ده تافه جدا، عايز تعود. ياما ناس كتير قالت انا مش هعرف اسوق اوتوماتيك، ولا مش هعرف اسوق، سوري قصدي مانوال، ولا لو ما جبتش عربيه اوتوماتيك مش هعرف اسوق. ودلوقتي بقت يعني ما شاء الله فريره يعني، وتقول لك المانوال جميل. فانت الفلوس حكماك، فمعلش دوس على نفسك وتعلم شويه او تعلم في العربيه اللي انت هتجيبها، او تعلم في عربيه واحد صاحبك او اخوك او قريبك او وجرب المانوال. بس جيب عربيه سليمه. لو عربيه اوتوماتيك حالتها وحشه هتكفرك. انت مش هتمسك الفتيس تمشي بيه في الشارع لوحده، يعني الفتيس الاوتوماتيك ده مش هو العربيه كلها. العربيه بتتكون من اساسيات، ما تكونش مغيره نص ربع سقف، ما تكونش موتورها جايب اخره، ما يكونش تكييفها بايظ، ما يكونش صالونها مدغدغ، عشان انت بتتكلم في عربيه تسعينات. فوارد جدا في 1% من عربيات التسعينات ممكن تكون سليمه، بس ال 99% عربيات كلها متشمله. عربيه حاجه موديل حاجه و90، يعني عربيه عمر، يعني عربيه من عمر انا شخصيا، يعني ممكن يكون عربيه عدى عليها 29 30 سنه. فانت تخيل انت 29 30 سنه العربيه دي في الشارع ماشيه وبتسافر، وناس بتحط فيها شنط وحوادث واتباعت من ده لده، وركبها راجل وركبها ست وركبها مش عارف مين وركبها صنايعي واتبهدلت. فانت نحاول على قد ما يقدر. انت عندك دلوقتي يعني ايام قبل موضوع الدولار وارتفاع اسعار العربيات، الناس كانت معاها عربيه موديل 2017 سنتين يروح بايعها وجايب 2019، واحنا سنه 2019 يجيب موديل السنه. مش من كتر الفلوس، لا، عشان عايز بقدر الامكان يبعد عن الاعطال. فاول ما العربيه تقول انا عايزه مش لا، يروح مزود وبايعها وجايب موديل السنه. حتى لو كسر الزيرو مش لازم يجيبها من المعرض، بيبعد عن الاعطال. فاحنا بحكم الماديات اللي يعني قليله دلوقتي، والعربيات راحت في 60 داهيه كاسعار، فبنحاول على قد ما نقدر نلم اللي احنا عايزينه، نجيب اللي احنا عايزينه بس على قد اللي في ايدينا. فمحدش دلوقتي عارف يجيب 2016 و17 و18، فبقينا نلجأ لل 2006 و2007 و2005 في الموديلات. تمام،
لكن ما اروحش عشان اجيب اوتوماتيك اروح اجيب موديل 94 و95 و96 ويا ريتها عربيات منتشره. ده عربيات مجهوله. انا بلاقي واحد يقول لك انا قدامي عربيه مازدا فاميلي، ده عربيه ما حدش يركبها، عربيه موديل 98 99 يا فرحتي ان هي اوتوماتيك ما تتجابش. واحد يقول لي عربيه سامسونج، ايه عربيه سامسونج دي؟ عربيه ما لهاش منشأ. ده احنا العربيات المنتشره اللي مغرقه السوق، اذا كان الهوندايات والكيا والشيفورليه والعربيات دي ساعات ما بنلاقي لهاش قطع غير في حاجات معينه بنقعد نلف عليها بندوخ. اللانسر، النيسان، حاجاتها ساعات ما بنلاقيهاش، حاجات معينه مش كله يعني. فانت تروح تجيب عربيه مجهوله الهويه. طب ما التجار بتوع قطع الغيار ما بيجيبولهاش حاجه عشان عارفين ان العربيه دي في منها في مصر 6 او في منها 1000 عربيه في مصر كلها، هيجيبها ليه؟ هو عايز يكسب فبيشتغل في العربيات اللي عليها حرق، بيشتغل في البي واي دي والاسبرانزا والشيري والكيا والهونداي والنيسان واللانسر والباسات والجولفات وكده، في العربيات اللي شغاله. يشتغل في الصيني وما يشتغلش في عربيات امريكي وعربيات الماني. يشتغل في الصيني المنتشر عشان في حرق عليها وفي ناس بتاخدها. البي واي دي والام جي والاسبرانزا والشيري والتيجو والعربيات دي كلها منتشره جدا في مصر. فهتلاقي محل معين بيبيعها بغزاره، عارف ان هو لو جاب طلبيه من بلاد بره هتتباع. لكن انت مش هتلاقي قطع غيار لعربيه مجهوله الهويه حد نصحك وقال لك عربيه رخيصه، عربيه ب70,000 جنيه واوتوماتيك، يا سلام يا فرحتي بيها، ما انا هجيبها من هنا اي حاجه هتبص فيها مش هلاقيها. واوعى تسمع كلام حد يقول لك اصل بيركب عليها بتاعت عربيه كذا، لا، التعديل اصلا بيودي في داهيه. يعني انت ترومبه الباور باظت فتضطر ان انت تروح تلجأ تجيب ترومبه باور بتاعت عربيه ثانيه بتتوفق عليها، ما هي مش هتركب بنفس الكفاءه، وهتلاقي الخرطوم ده مش راكب والخرطوم ده ضيق وده واسع، وهتلاقي نفسك دخلت في دايره الصنايعيه اللي هم اصلا بيخربوا العربيات السليمه. فتخيل انت رايح له بعربيه مش لاقي لها قطع غيار، فهو بقى يبتدي يخترع بقى عبقرينه هيشتغل، فهيعمل لك في العربيه بلاوي، فتكره انت العربيه وتلجأ لان انت ممكن مش عارف ولا تصلحها ولا تلاقي لها قطع غيار ولا حد هيشتريها منك. فتلاقي نفسك انت للوهله كده ممكن تروح تبيعها خرده عشان هي عربيه ايه؟ مش منتشره. فانت تبعد بقى عن العربيات اللي اسمها مابل وكي واي مش عارف ايه وسامسونج ومش عارف وفورد مش عارف ايه موديل حاجه و80 وحاجه و90 ومش عارف مازدا فاميلي، مش العربيات المجهوله الهويه. ده العربيه في مصر بتقل شويه، بنقول ان احنا العربيه دي ما بنشوفهاش كتير، ما بنرضاش نجيبها. فانت رقم واحد عندك تجيب عربيه منتشره قطع غيارها موجوده. رقم اتنين حاله العربيه كلها اساسيات اولا، لان دلوقتي المرور ما بيهزرش. لو انت متابع وقاعد على الفيسبوك او قاعد على جروب العربيات هتلاقي ناس كتير بتقول لك انا معايا عربيه رفض مرور وعايز ابيعها. يعني ايه رفض مرور وعايز يبيعها؟ ازاي عايز يبيعها وهي رفض مرور؟ عايز يبيعها قطع غيار. يعني العربيه هو اشتراها من سنه سنتين، طلعت العربيه مغيره حاجه وهو ما عرفهاش او ما كشفش عليها، راح بيع المرور قالوا العربيه دي مغيره سقف او مغيره نص او مغيره نص وسقف ومش هتجدد تاني. فالعربيه دي لو هو جايبها ب 300,000 جنيه العربيه اصبحت قطع غيار لا تسوى 70-80,000 جنيه، هو خسر 220,000 جنيه في حركه زي دي. فاحنا نكشف على العربيه اساسيات، لان هو دلوقتي ما قداموش حل غير ان هو يروح يبيع العربيه فوانيس واكسدامات وعفشه وصالون وتكييف وتابلو وحاجات كده، والعظم بتاع العربيه اللي هو ما ينفعش يركب في عربيه ثانيه هيبيعه بالكيلو حديد. العربيه هتصفي معاه 75-80,000 جنيه وهي اصلا هو شاريها ب 300,000 جنيه. فغلطه زي دي تضيعك. فانت تكشف على العربيه كويس او تاخد معاك حد بيفهم، وبعد ما يشوف العربيه تروح توديها مركز. مش كل المراكز بتفهم، مش كل المراكز بتفهم. لازم تروح بنزينه تكون متجربه ويكون معاك حد بيفهم، لان العربيات دلوقتي الغش مفيش اكتر منه، والعربيه السليمه صاحبها ما بيفرطش فيها بسهوله. يعني لو هو هيفرط فيها هيديك رقم خزعبلي انت مش هتقدر تشتريها بيه او هي ما تستحقهوش. ولو انت لقيتها فرطه شويه يعني رخيصه شويه اقلق، لان مفيش حد عبيط، والعربيات دلوقتي في السماء، واللي معاه عربيه عايز يبيعها عايز بتمنها يجيب عربيه تانية احدث ويشتري شقه ويشتري شاليه في السخنه. هتقول لي ازاي؟ اقول لك ما اعرفش،
هو كان شاريها لما كانت ب 190,000 جنيه، دلوقتي عايز يبيعها ب 850,000 جنيه، مش عارف ازاي، وهي عربيه مثلا كوري. مفيش عربيه كوري ب 850,000 جنيه موديل 2013 ولا 2014. مفيش عقل. يعني لو معاه فيات تيبو جايبها ب 200,000 جنيه هتلاقيه بيكلمك في مليون جنيه. ولو مش مصدقني خش قلب. فانا ولا مع البايع ولا مع الشاري، انا مع العقل. العربيات غاليه، عربيات غاليه، بس بالعقل. ولا انت تروح تقول له لا العربيه دي تسوى 200,000 وهي اصلا في الطبيعي تسوى 500 وهو طالب مليون، فانت عايز تدفع 200 وهو عايز مليون وهي في الحق 500، ولا انت هتشتري ولا هو هيرضى يبيع. خلينا قاعدين كده. لكن المزنوق واقف على عربيه، او مسافر بلاد بره، او مش راجع تاني، او عايز يشتري حاجه تانيه، شقه، فيلا، مزنوق في مصلحه ومزنوق في شغل، هيبيع العربيه. هينزل 10 15 20 30 الف جنيه عن الثمن الخزعبلي اللي هو طالبه وهيبيع. وانت عشان محتاج العربيه في الوقت الصعب اللي احنا فيه هتشتري. بس اهم حاجه ان انا بعد ما جيت على نفسي واستلفت واتدينت وجمعت كل المبلغ ده، ما اجيبش عربيه بايظه. ما اجيبش عربيه بايظه. ما اجيبش عربيه انا حاسس ان يقول لك اصل الزرار ده وقع فانا مش عارف لزقته، لا اصل الشرخ اللي في الازاز ده عادي، لا اصل الفانوس اللي ورا مطفي فاصل انا غيرته وركبت له باغه. كل دي عفانه. كل دي عفانه في العربيه. ما تكونش عربيه موديل 2017 18 19 20 والاقيه في حته في الرفرف عاملها ب ب بفرشه كده ولا بقطنه، والاكسدام طالع من مكانه، والفانوس فيه لمبه مش عارف فاصله، والتكييف عايز يتشحن، وشرخ في الازاز. لا كده العربيه دي متدشمله. كده العربيه دي متدشمله وشقيانه. ما اخدهاش. انا هدفع 400,000 او 500,000 او 600,000 في عربيه مستعمله، بس اخد عربيه جديده لانج. عربيه ماشيه 30 40 50,000 كيلو، بس صاحبها ما لعبش في اي حاجه. مش مرايه مكسوره وتكييف مش شغال ومش عارف في كسر في الجنط والطاسات وقعت، ولو هي ما فيهاش جنط سبور اصلي بتاع العربيه، لا ده كده قرف. اصل فتحه السقف ما بتفتحش، اصل مش عارف ايه، اصل فرش العربيه اتقطع. كل ده يبين لك وتلاقي العربيه ماشيه 60,000 كيلو. لا، كل ده يبين لك ان العربيه دي اتهرست وهو نزل العداد بتاعها. فانت العداد بتاع العربيه او حاله العربيه تعرفه مش من العداد. الراجل قال لك العداد بتاع العربيه 50,000 كيلو، فوق دماغي. اشوف حاله العربيه، اشوف حاله الطاره اللي هو كان على طول ماسكها. لو الطاره دي ممسوحه يبقى العربيه دي مش ماشيه 50,000 كيلو. ده انت من كتر ما مسكتها اتهلكت. العربيه دي ماشيه مش اقل من 170 180,000 كيلو، 200 كمان. زراير التكييف، زراير الكاسيت، حاله الجنط، منظر الصالون، الحاجات دي بتبين العداد بتاع العربيه. هو مش هيقدر يلعب فيها. هو يقول زي ما هو يقول ماشيه 1000 كيلو معاك. عربيه موديل 2012 وماشيه 1000 كيلو، انا مصدقك. ابص انا على حاله العربيه واعرف. هو يقدر يرش العربيه من بره ويقدر يغير فوانيس، لكن زراير التكييف والكاسيت والطاره هتعدي عليه. مش هيبص لها قوي، او هيستحرم يغير الطاره لان الطاره دي غاليه جدا. يغير طاره بارباك مش عارف ايه، الحاجات دي غاليه. مش هيغير هو زراير التابلو بالتابلو عشان يضحك عليك. لا، هيسيبها زي ما هي، يقول لك اعمل استخدام وبتاع. لا، استخدام ايه اللي انت 50,000 كيلو؟ انت المفروض منظر التابلو ده يفضل زي ما هو 8 سنين قدام، 9 سنين، 10 سنين كمان. منظره كده في 3 4 سنين. دي عربيه موديل 2020 ولا 2019، الطاره بتاعتها اتمسحت كده، والزراير التكييف اتمسحت كده، وزراير الكاسيت بقت مهلوكه كده، وعصايه الفتيس بقت ممسوحه. ايه ده ايه ده ايه ده؟ ازاي دي عربيه ماشيه 50,000 كيلو؟ فانت تسمع العداد بودنك وتبتسم. حاله العربيه اللي تتكلم. فالنصب دلوقتي مفيش اكتر منه. تلجأش للعربيه الاوتوماتيك عشان انت ما بتعرفش تسوق مانوال، فتجيب عربيه زباله اوتوماتيك. هتندمك. هتندمك. تجيب عربيه مانوال حديثه شويه وما تروحش تجيب اوتوماتيك. لو انت فلوسك تجيب لك عربيه اوتوماتيك موديل 2007 وليكن بومه، وانت شايف العربيه البومه دي حالتها مش واو، لا روح هات بفلوسها عربيه 2017 2016 مانوال. هتروح هات بيهم افيو 2017 مانوال، وما تجيبش بيهم بومه 2008 اوتوماتيك. لان الافيو 2017 دي انت هتاخد منها خيرها، هتبقى العربيه هتسافر هتروح معاك. اي نعم، مفيش مقارنه بين الافيو واللانسر. العربيه اللانسر دي عربيه محترمه، لكن الافيو عربيه ضعيفه وخفيفه وناس يعني الى حد ما عربيه متوسطه. بس انت هتاخد منها اداء، هتاخد منها مش هتعطل منك. لكن اللانسر شقيت وشبعت من 2007 ل 2023، اتباعت ل 8 تنفار. في منهم 2 كانوا بيتعاملوا مع العربيه كويس،
وستة كانوا جواميس مخلين العربية زبالة. في منهم واحد كان بيستخدمها استخدام شخصي، في واحد كان مشغلها لو عنده ورشة ولا عنده مصنع كان بيقعد يحط فيها خشب وبلاط وبلاوي، فالعربية شقيت. يا فرحتي باللون اللي هو عامله من بره والعربية بتلمع. انا مش عايز اللمعان بتاع بره، انا عايز اداء موتور، اداء تكييف، عايز صالون نضيف، عايز عربية ما فيهاش رش في الدواخل عشان لما اروح بيها المرور ما يكتبليش رفض، يلا خد العربيه دي وارميها بره. يا باشا انا اشتريت، ده انا شاريها بقالي 5 شهور. الراجل هترجع له يقول لك ما اعرفكش، ده مش انا. ايه اللي يثبت؟ انت عملت عقد مسجل وعملت توكيل وي وقعدت معاك فتره، والراجل يقول لك الفلوس اتصرفت. عايز تجيب العربيه اهلا وسهلا هاتها، بس فلوس مفيش، اتصرفت. تعمل ايه انت ساعتها؟ فاحنا نركز قوي في موضوع البيع والشراء. الجواب بيبان من عنوانه. حاول على قد ما تقدر ما تشتريش عربيه صاحبها معاه توكيل او توكيلين والكلام ده. حاول يكون الرخصه باسمه. العربيه دي بتاعت محمد احمد السيد، والرخصه مكتوب فيها محمد احمد السيد، والبطاقه محمد احمد السيد، وساكن في شارع احمد مظهر في الزمالك في عنوان كذا، وانا رحت له عند عنوانه وشفت ان هو ده عنوانه واللي في بطاقته اللي في رخصته ودي عربيته. تمام كده انت ابتديت ايه تطمن شويه من حاجات. بعد كده نخش في العربيه. العربيه كشفت عليها، العربيه تمام، نتكلم في السعر تمام، خلص. لكن عربيه مجهوله الهويه معاه توكيلين، تساله على اي حاجه في العربيه يقول لك مش عارف، اصل مش، وهو تلاقيه اصلا شاريها بتوكيل من اسبوع وعايز يكسب فيها وهي العربيه متدمره. تقلق، انا ليه اشتريها بتوكيل؟ هو اصلا العربيه ما قعدتش معاه اسبوعين، ممكن التوكيل ده يكون مضروب، يكون العربيه معمول لها رخصه مضروبه. فاهم قصدي؟ فانت خليك في رخصه اضمن، رخصه باسمه اضمن حاجه. نبص على اساسيات العربيه. لو العربيه فيها شويه مصاريف نخصمها من ثمن العربيه، مش مهم. لو العربيه عايزه فانوس قدام شمال مكسور يعني، لو عايزه، لو التكييف سليم وانت رحت الكهربائي او بتاع تكييفات وقال لك التكييف سليم ومفيش حاجه، عايز شحن، اخصم ثمن الشحن او اشحنه قدامه وقول له نخصم ثمنه من ثمن العربيه، نشحنه دلوقتي. قول له انا هدفع فلوسه بس نخصم ثمنه من العربيه، بس اطمن ان التكييف سليم. الراجل لما يكبس لك التكييف هيقول لك التكييف ده سليم، او في كباس بقى، في سربنتينه، الحاجات دي بفلوس كبيره. ما يكونش هو يقول لك لا ده شحن ب 250 300 جنيه، وهي اصلا العربيه تصرف لها كباس اللي هو كومبروسر يعني، وسربنتينه وثلاجه، وتلاقي نفسك دخلت لك في 12 13 الف جنيه عشان تعمل التكييف. كلمه عايز شحن، ما هو لو عايز شحن كنت انت رحت شحنته، كنت انت ما مشيتش بالعربيه في الحر اللي احنا فيه ده من غير تكييف، كنت انت رحت شحنته. ايه 300 جنيه ده ما يجيبوش 3 4 علب سجاير، كنت مشيت بالعربيه اتمزجت ما دام هي عربيتك. لا هو مش عايز شحن، انت بتشتغلني، فانت عايز شحن تعالى نروح بيه نشحنه دلوقتي قبل ما نكتب اي حاجه وقبل ما تاخد مني فلوس. وما تروحش تدفع عربون او عقد ابتدائي وتستلم منه العربيه وتديله فلوس، او العكس لو انت البايع ما تاخدش فلوس وتديله العربيه وتبقي. سلم واستلم، قابلني عند الشهر العقاري هجيب لك شهاده المخالفات، هديك الفلوس تديني العربيه بعد ما كشفت وخلصت عملت كل حاجه. فلوسك في حضنك وعربيته في حضنه، والعكس عربيتك في حضنك وفلوسه في حضنه. سلم واستلم، خد مني الفلوس اديني العربيه في نفس الوقت، او اعمل عقد البنك جنب الشهر العقاري، اديله فلوس في البنك واطلع بيها على الشهر العقاري زي ما تنسقها. بس ولا تسيب له فلوس وتاخد العربيه، ولا تسيب له العربيه وتاخد مبلغ من الفلوس. وممكن ياخد العربيه يعمل بيها مصيبه ويقول لك انا مش عايزها، او مش هديك الباقي، مش عايزها خلاص انا كده استكفيت، مش عايز ورق. هو يكون واخد العربيه لغرض معين، اي حاجه ممكن تحصل. فما تعملش كده. هعيد تاني، لو فلوسك مش مكمله تجيب عربيه اوتوماتيك سليمه حديثه، انت حاسس او انت واثق ان العربيه دي كويسه وهتشيلك وهتقضي مشاويرك ومش هتعطل منك، ما تجيبش عربيه اوتوماتيك حالتها نمره 2 و3. يا تجيب عربيه رقم واحد. رقم واحد بالنسبه لي مش اللي هي لسه خارجه من المصنع، رقم واحد بالنسبه لي ان هي مش مهم تكون رشه بره، بس انا واثق في اساسياتها وموتورها وحالتها وتكييفها وعفشتها وصالونها وكاوتشها وجنطها وكل ده سليم. العربيه دي هتعيشني، العربيه دي هتعيش معايا، مش هتعطل مني في الطرق. عاجبك انت منظرك لما يعني منظر لما تكون انت راكب مواصلات وتلاقي واحد واقف على الطريق بعربيه قديمه، مش قديمه اللي هي 28 31، لا قديمه يعني عربيه موديل تسعينات اول الالفينات، راكنه على جنبه واقف في عز الشمس عشان العربيه فيها مشكله. هي لو عربيه حديثه او عربيه سليمه او عربيه هو كشف عليها كويس ومحترمه مش هيطلع فيها العيوب دي كلها، ما كانتش هتعطل منه على الطريق. فتخيل نفسك انت مكانه بقى، هو واقف على المحور كده في نص الطريق، ولا طايل ميدان لبنان ولا اكتوبر،
او واقف على محور المشير ولا طايل التجمع ولا مدينه نصر، واقف كده في النص، لا جنبه بنزينه ولا ميكانيكي ولا كهربائي ولا حد. ونش بقى، شوف الونش ياخد كام، والعطل اللي عندك في العربيه ده بكام. فانت ليه تعمل في نفسك كده؟ لا، هات عربيه مانوال محترمه، ولما ربنا يكرمك لو العربيه دي ليها قلب اوتوماتيك اقلبها اوتوماتيك، ملهاش قلب اوتوماتيك بيعها وهات اوتوماتيك. معظم العربيات دلوقتي اللانوس، النوبيرا، الافيو، الفيرنا، السيراتو، الخمس عربيات دول وفي تاني بيتقلبوا اوتوماتيك. انت ممكن تجيبها شويه لقيت العربيه سليمه وحالتها حلوه، في ناس معينين هبقى انا اقول عليهم في فيديو في مره، بيقلبوا العربيه من مانوال لاوتوماتيك، تودي لهم العربيه تتفق معاهم العربيه في ليله الصبح، تروح تاخد العربيه بالليل تلاقي العربيه شغاله، بيغير كبالن، بيغير بدال بتاع اللي انت بتدوس عليه، عدادات، فتيس، كنترول، تدفع المبلغ اللي بيقول عليه. مش عارف هي وصلت اخر حاجه 16,000 17,000 من فتره يعني. كانت في عربيه معايا من العربيات كنت هقلبها اوتوماتيك كانت ب 5000 جنيه، بس الكلام ده من 4 5 سنين. فدلوقتي طبعا مع ارتفاع الاسعار غليت، فانت ممكن تقلبها اوتوماتيك بعد ما تركب العربيه سنه وتتعود عليها وبقيت كويس، تقلبها اوتوماتيك وتريح نفسك لو العربيه عاجباك. لو العربيه مش عاجباك وانت عايز تغير النوع، بيع وزود وهات اوتوماتيك. لكن افتري واجيب اوتوماتيك عربيه موديل 96 وانا الفلوس اللي معايا تجيب لي عربيه مانوال 2010، ابقى انا كده بستعبط، ابقى انا كده عاشق للحرفيين. مش هقول كلام تاني. لو عجبك الفيديو اعمل لايك وشير، وشوفي كل الفيديوهات اللي فاتت هتفيدك.